يوم جديد كله حياة، شمس بتبتسم وناس وهوا، والعصافير بتغني في سماء غنوة عايزانا نكون. يا صباح الفل والخير والياسمين عليكم. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة السنة الجديدة، سنة سعيدة علينا وعليكم يا رب العالمين. وربنا طبعا يرفع عنا البلاء والوباء بإذن الله. بصوا بقى، قبل ما نبدأ حطي لايك لو لسه ما حطيتيش، واشتركي في القناة لو لسه ما اشتركتيش، ويلا بينا على طول. صحيت بقى كده، فطرت وقاعدة فيها كسل ومستقنيصة كده على الآخر. قلت لا، أنا هقوم أحضر معاكم كوباية الفوقان بتاعتي. هحضر كوباية كابتشينو حلوة جدا جدا، وهعملها طبعا بكمية كبيرة علشان احطها في الفريزر وتبقى على طول عندي رغوة كابتشينو. هحط نص كوباية من السكر ونص كوباية من المية ونص كوباية من نسكافيه البلاك، وحضرت هنا بولة ومعايا المضرب بتاع الكهرباء. حطيت بقى كده نص كوباية من النسكافيه البلاك، وهحط عليه نص كوباية من السكر، وهزود بقى نص كوباية من المية. اهو حطيت كمان الميه، وهضربهم بقى كده حوالي عشان يعملوا معاكي فوم، وكل ما يفتح كل ما يكون احلى. هضربهم كده حوالي 10 دقايق ونرجع تاني عشان صوت المضرب طبعا، وبعد كده نرجع تاني مع بعض. بصوا بقى، شايفين بعد ما ضربتهم كده كويس ولسه طبعا لونهم مفتحش، هضربهم كده كمان لغايه ما يعملوا معايا فوم اكتر من ده، ويبقى لونهم فاتح خالص. تمام. الوصفه دي بتبقى حلوه جدا يا جماعه. بعد ما ضربتهم بقى كويس جدا بالشكل ده، حطيتهم في علبة بتاعتي وهغطيهم. لازم يتغطى ولازم يتحط في الفريزر مش في التلاجة ابدا. هغطيهم بقى كده وهحطهم في الفريزر، بس قبل ما نحطهم هنعمل طبعا مج النسكافيه. حطيت هنا بقى معلقة سكر ومعلقة كبيرة من رغوة الكابتشينو اللي احنا عملناها مع بعض، وطبعا نزلت عليهم باللبن السخن. زي ما انتوا شايفين، رغوة تحفة جدا. بجد انا كنت على طول بعمله الايام اللي فاتت، وبعد كده قعدت حبة ما اعملوش، والوقت بقى حبيت ادلع نفسي واشرب كده نسكافيه برغوة. زي ما انتوا شايفين الرغوة الفوم عالي جدا. هزينه بقى كده بشوية كده من النسكافيه البلاك كده على الوش، يعني ده للزينة فقط. هشرب بقى النسكافيه بتاعي ده، وبعد كده استنشق طاقة جديدة ونبدأ مع بعض. بصوا بقى، اول حاجة كده هعملها هشيل المخدات بتاعتي علشان عايزة ادي شفطة كده حلوة جدا للاندريه بتاعي. شلت بقى المخدات اللي على الكرسي واللي على الكنبة الصغيرة، وكمان هشيل بقى باقي الاندريه. انا عندي الاندريه كنبتين وكرسيين. تمام كده. طبعا بقى الجو حلو جدا، اي نعم ساقعة شوية، بس برضو يعني حلو كده، ونفتح كده علشان الشمس تدخل والهواء يتجدد. شلت بقى المخدات بتاعتي وطلعت حبيبتي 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 يعني المكنسة، ركبت فيها الجزء ده، وببتدي بقى اشفط الكابوتونيه بتاع الانتريه كويس. الكابوتونيه ده لازم تستخدمي له الجزء اللي انت شايفاه ده، ان الجزء ده هو بيدخل جوه كده ويشفط اي تراب او اي حاجه. يعني جزء اللي في المكنسه ده انا بسميه جزء الخبايا، ان هو بيجيب اي ترابه كده جوه او اي حاجه. بعيد بقى عليه كده اكتر من مره عشان كنت حاسه ان الانتريه بتاعي يعني مطرب شويه. تمام. بس بقى كده شلت بقى كمان الشلته اللي على الكرسي، وببتدي اشفط كمان اللي تحت الكرسي بالشكل ده. بيبقى فيه برضو فتافيت، طبعا انتوا عارفين يعني الفتافيت دي بتبقى ظروفها ايه. حطيت برضو كمان بقى الشلته كده، وهبتدي انقل على الكنبه الصغيره. اهو جيت هنا كمان نفس النظام، بشفط كده الكابوتونيه كويس جدا جدا. اكتر حاجه هي بتلم تراب هو الكابوتونيه ده، لانه بيبقى قماش مضموم على بعض، فدايما دايما بتلاقيه كده مطرب. فانت كده من كل وقت لوقت يا اما تشفطي بالمكنسه، يا اما تجيبي فوطه فيها ميه وتبداي تمسحيه. بس بقى كده انا بشفط برضو الكنب وايدي الكنب كويس. اهو زي ما انتوا شايفين كده. المكنسه دي طبعا لو انت مش حباها او مكنستك بايظه، يعني اكيد كلنا بيحصل عندنا طبعا كوارث كده، ممكن بفوطه تبداي تنفضيه، او مثلا ايد اللي هي الجاروف دي تبداي كده تشيلي من عليه التراب. اي حاجه طبعا انت بتستخدميها وبتريحك، بس انا بالنسبه لي المكنسه هي مريحه جدا يعني. حطيت بقى كمان الشلته بتاعت الكنبه وخلاص.
جبت بقى هنا كده فوطة فيها بليدج، البليدج اللي أنا باستخدمه يعني أنتِ بقى حابة أي منتج ملمع للخشب براحتك، ولو مش عندِك ممكن نقطة خل على الفوطة تبدئي تمسحي بيها. أنا بارُش البليدج يا جماعة على الفوطة نفسها مش على الخشب، تمام كده. لمّعت بقى الأنتريه بتاعي كويس جدًا، هو هنا كانت الكاميرا غمّقت أو الكاميرا يعني الدور عاكس مش الضوء عاكس، فكان الصورة غامقة، بس هنا فتحت تاني. بالمّع بقى كويس كده، وزي ما أنتم شايفين الأنتريه بتاعي فيه فتحات كده، باحاول طبعًا أدخّل الفوطة فيها علشان ممكن يكون فيها عفارة بسيطة كده، فتتمسح معايا ويبقى معايا بيلمع كده وزي الفل. تمام كده، أهو خلاص بقى بامسح كويس، طبعًا الرجول بتاعته عملتها وخلاص. طلعت بقى المكنسة بتاعتي، أنا ما طلعتهاش هي كده طالعة. حطيت فيها الكَف اللي هو الطويل ده، وبابتدي أكنس بقى السجادة بتاعتي. أنا حاسة إن تحتها كده في فتافيت، يعني هاتنيها كده واكنس كمان تحتها. السجاد بتاعي ده نوعه حلو وكويس، بس أوحش حاجة فيه إن هو مفحّر، فالفتافيت ممكن تُقع معاكِ في الحروف في الفُحَر دي، فدايمًا بقى بيبقى عايزِك تكنسي أكتر من مرّة وتعيدي وتزيدي كده في التكنيس، وأنا من الستات اللي ما بتحبش تكنس أبدًا بالمكنسة. بنكنس وكل حاجة، بس في دايمًا سِت كده بيبقى أو كل الستات ليها هواية، في سِت تحب تمسح، سِت تحب تكنس، سِت تحب تغسل مواعين. أنا من الستات اللي بتحب تغسل مواعين وتمسح. تمام كده. برضه الجزء اللي هو قدّام البلكونة ده ب باكنسه طبعًا علشان يعني البلكونة بقى واللي داخل واللي خارج، فدايمًا بقى باكنسه، وبرضه باخده كده مع الreception. يعني دايمًا هو في الترويقة بتاعة الreception باخدهم هُم الاتنين مع بعض. طبعًا البلكونة أنا مسحتها و نضفتها يعني ونفضتها كويس، والجزء بقى اللي هو قدّام النيش ده برضه ما بانساهوش. أنا أكتر حاجة بتريحني في الكنيس هي المكنسة. تنيت بقى كده حروف السجادة بتاعتي وابتديت أكنس كويس جدًا بالمكنسة زي ما قُلت لكم، وتدخّليها بقى تحت الكنب وتحت الكراسي، تلمي بقى أي قشرة لِب كده تايهة، أي فتفوتاية رايحة، أي مش عارف إيه جاية، فهي بصراحة بتلِم. أنا باحبها كمان عن المقشة، يعني المقشة بالنسبة لي إن أنا أمّا أكنس بيها أحس إن العفار اللي طلع أو الفتافيت اللي طلعت بتطلع على الأنتريه وعلى السفرة وعلى النيش، فالمكنسة حلو إنها بتشفط بتريّح يعني برضه. تمام. أنا بقى باحطها كده تحت الكراسي والكنبة، هي ما بتدخلش تحت الكنب، بس بتدخل تحت الكراسي بس. تمام. باكنس بقى كويس جدًا، وابتدي أرجّع أفرد بقى السجادة بتاعتي. جبت بقى الشرشوبة وحاطة في المَيّة بتاعتها شوية أوكسجيل أو ممكن جينيلر أو أي حاجة أنتِ بتحبيها، وأي حاجة أنتِ بتستخدميها، يعني ما توقّفيش نَفْسِك بحاجة يا جماعة. أنا دايمًا من الناس اللي ما بتوقّفش نَفْسها بحاجة، عادي ما عنديش مُعطِّر، الدنيا مش هتقول لأ. مش معنى إن أنا ما عنديش حاجة ما امسحش، لأ، ممكن بصابون سايل، اللي هو بتاع المواعين العادي جدًا، أو شوية كده مسحوق من بتاع الغسالة، تحطيهم كده في المَيّة بأي حاجة كده تدّي معاكِ لمعة وخلاص. تمام كده. أنا حطيت هنا شوية أوكسجين باحبه جدًا في مسح الأرضيات. مسحت بقى كده إيه مكان السجادة كويس جدًا، وطبعًا زي ما قُلت لكم هي ما بتدخلش تحت الكنب، لإن تحت الكنب قصير جدًا، فما بياخدش معايا خالص الشرشوبة أو المكنسة، فده طبعًا أنا باخده كده إيه في ترويقة تانية. تمام كده. برضه هنا الحتة اللي هي قدّام النيش دي برضه ما بانساهاش، بالتطويقة كده سريعة، والجزء اللي قدّام الباب الشقة طبعًا. فيعني الحاجات دي كلها ما ننساهاش، وأنتِ بتلمّعي كده خديهم معاكِ بالمرّة. تمام. طبعًا أنا كنت باغسل الشرشوبة وارجع تاني. فردت بقى كده السجادة ورجعت ترابيزة الوسط مكانها، وباحط عليها شوية جلانس وهابتدي أمسحهم كويس. عايزة أقول لكم دي بقى بتبقى عالم من التبصيم كده والبصمات عليها. مسحتها بقى كده بالشكل اللي أنتم شايفينه ده، وبعد كده هافرش عليها المفرش، وكده آخر حاجة أنا هاعملها فرش المفرش، وهارجع الخدديات مكانها. ما باحطش طبعًا تُحَف، لأن التُحَف مع الأطفال بيبقى مصيرها صعب جدًا. خلاص بقى هنا هارجّع كل حاجة مكانها، أنا فرشت الترابيزة وكل حاجة بقت زي الفل معايا. هارجّع بقى كده إيه الخداديات، حطيت الخدادية بتاعة الكرسي، وهانقل كمان على الكنبة الصغيرة. الكنبة بيبقى معاها 3 خداديات والكرسي بيبقى معاه واحدة. تمام. طبعًا دلوقتي بقى عملوا خداديات بتبقى كتيرة جدًا، جدًا على الكنب، فأنتِ بقى ترصيهم بالرصة اللي أنتِ حاباها. أنا رصيتهم النهارده كده برصة مختلفة، أنا كنت على طول أحط واحدة على الحرف ده وواحدة على الحرف ده وواحدة في النُص. تمام. بس النهارده عملتهم كده بالشكل اللي أنتم شايفينه ده، قُلت يعني تغيير بسيط كده، أنا باشوفهم على النت بصراحة بيبقى شكلهم لطيف.
خلاص بقى كده. وهنا برضو الكنبة الكبيرة برضو برصهم كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وكده بقى خلاص خلصت بقى الريسبشن وهعمل لهم حمص الشام. بصوا بقى كده، انا من اول ما صحيت كده نقعت الحمص ده علشان هنعمل حلبسه طبعا، يعني اكتر حاجه تدفي في الشتاء. زهقنا بقى من السحلب والهوت شوكليت والمشروبات دي. نقعته كده في ميه سخنه، ده انا نقعاه من اول ما صحيت. وهنا عندي ميه بتغلي على النار. اول ما تغلي كده واحس ان هي يعني نملت معايا، اقوم حاطه الحمص على طول. كده بقى خلاص، حاسه ان الميه بتاعتي خلاص ابتدت تغلي او مش تغلي، يعني يا دوبك كده نملت. هحط بقى الحمص، صفيته من الميه بتاعته كويس. نقعته يا جماعه حوالي 5 ساعات اهو. هحطه بقى كده واسيبه بقى يستوي. هو طبعا مش هياخد وقت علشان هو منقوع في ميه سخنه ومن بدري. هسيبه اول ما يستوي طبعا هنحط له بقى الطماطم والتوابل بتاعتنا. بصوا، هو الحمص بقى بيتسلق هحط له بصلايه برضو يتطعم كده منها وتديله طعم حلو. لو حابه تحطي في صوص توم حطي براحتك. انا مش عن نفسي يعني ما عنديش توم وما بحطوش، ما بعملوش بالثوم يعني. فانت ممكن تحطي له بقى كده كام فص من الثوم يديله طعم. هسيبه بقى كده اول ما يستوي نرجع تاني مع بعض نحط له التوابل. وفي المرحله دي بقى هبشر له كده حوالي يعني 3 طماطمات. وطبعا الطماطم على حسب لون الحمص، لو بتحبيه احمر قوي زودي طماطم، بتحبيه يعني لونه كده يكون هادي شويه مش احمر قوي قللي الطماطم. بصوا بقى دلوقتي كده الحمص بتاعي استوى. وانا كنت ضربت له 3 طماطميات في الكبه مش في الخلاط. لو في الخلاط هتحتاجي نسبه ميه علشان الخلاط يمشي، وهتلاقي بقى نفسك محتاجه كميه كبيره جدا من الطماطم. لكن في الكبه بتبقى طبعا طماطم مركزه. هسيبهم بقى كده يغلي لغايه ما يوصل للون اللي انتوا شايفينه ده. ده كده بالنسبه لي يعني لون مظبوط جدا للحمص. تمام كده. حطيت بقى معلقه كبيره، معلقه كده ملح يعني مش كبيره قوي، معلقه اللي هي ايه بتاعه الشاي. وحطيت نصها كمون. وحطيت رشه كده صغيره من الشطه. وهحط كمان رشه كده على طرف المعلقه فلفل اسود. بس كده، ورشه سكر علشان الحموضه يعني بتاعه الطماطم. اوكي، هقلب بقى كده وكده يكون الحمص بتاعنا استوى وزي الفل. شايفين بقى شكله. بصوا بقى دلوقتي كده قعدت كده بقى مع نفسي وخدت شاور حلو وشربت لي كده كوبايه حمص الشام دافيه. وهوريكم بقى المشتريات اللي انا اشتريتها مع بعض. مع يعني هوريها لكم مع بعض وان شاء الله تعجبكم. اول حاجه اشتريت كده شويه خشبيات. طبعا الخشب طالع اليومين دول تحفه يا جماعه. اول حاجه اشتريتهم، يعني اشتريت بتوع التلاجة دول. اشتريت منهم حوالي 3. الوانهم تحفه وشكلهم كمان جميل جدا جدا وحلوين قوي على التلاجة. وطبعا تغيير بقى من المغناطيسيات العادية يعني. دول خشب كده وشكلهم شيك جدا. دي كانت الواحدة هي كانت ب7 وكانوا عاملين عليها خصم ب5. طبعا الأيام اللي فاتت دي كلها كانت أيام عروض. يعني كانت أيام بجد ما تفوتش. في آخر السنة كده يبقى فيها عروض حلوة جدا. برضو اشتريت ال6 كوسترات الخشب دول. دول كده مرسومين عليهم بطرمانات كده، يعني بطرمان مربى عسل. انا استخدمهم استخدام يعني غير الكوستر. احط عليهم كده دبل فيس من ورا. وبرده ممكن الزقهم على التلاجة او على الديب فريزر علشان هما شكلهم بتوع مطبخ شوية. او ممكن كمان تحطيهم يعني تحطي كده فوقيهم الكوباية. اشتريت بقى كمان الصينية التحفة جدا جدا دي. بجد يا جماعة حلوة جدا. الماتيريال بتاعها تحفة، خامتها جميلة، هي خشب او القشرة بتاعتها حلوة وشكلها جميل وعجبتني جدا. الصينية ديت تشيل حوالي 5 أو 4 كوبايات على حسب بقى طبعا حجم الكوبايات بتاعتك. بصراحة عجباني وما ترددش ابدا ان انا اجيبها. برضو اشتريت الكاس اللي بالشاليمو ده. اول ما شفته كده حسيت ان هو حاجه غريبه. وانا عن نفسي بحب الحاجات الغريبه جدا. انت ممكن تشربي من شاليمو او تمسكي كده من الفتحه دي وتشربي من الكوبايه عادي. بس هو شكله جميل وطبعا يتحمل السخن. بس هو ازازه ضعيف جدا. تمام كده. طبعا المشتريات دي مش من مكان واحد، منهم يعني كان اونلاين ومنهم كان من محل الشروق اللي انا عملت لكم جولة قبل كده فيه. اشتريت كمان طقم السفرة ده. هو طقم كده بيتحط يعني ممكن تاكلي عليه. ممكن كمان لو مش عايزة يعني
تخرجي مثلا صينيه في الفطار او حاجه تحطيه على ترابيزه، وتحطي عليه بقى كوبايه النسكافيه، سندوتشين كده ولا حاجه، وده شكله برضو لونه حلو جدا وعجبني. وكمان اشتريت اخر حاجه معايا هي الفوط دي فوط مطبخ، بيبقى عليها بقى براد، فنجال، معلقه كده وشوكه. بجد عجبوني جدا، انا كان عندي منهم اصلا في جهازي، ولما عجبوني ولقيتهم حلوين وخامتهم حلوه قعدت ادور عليهم وجبت منهم تاني. بس دي كانت مشترياتي النهارده. اتمنى طبعا الفيديو يعجبكم وينال رضاكم. لو عجبك بقى الفيديو ما تنسيش تحطي لايك وتعملي شير لحبايبك، واشوفكم على خير في فيديو جديد، مع الف سلامه.